السلام عليكم اعزائي المشاهدين. طبعا اليوم حلقة كلش حلوة لان راح نلتقي ويا شباب صراحة غاية بالروعه. تعال خلينا نشوفهم، تعال تعال. السلام عليكم. عليكم. شلون قلبي؟ شلون صحتك؟ شنو اسمك؟ مصطفى صالح. على الراس قلبي. حبيبي صالح. نروح نشوف ونرجع لك، عندي هواية اسئله. شوفوا. السلام عليكم. بس والله خلينا. السلام عليكم، شنو اسمك حبيبي؟ يلا خلينا. السلام عليكم حبيبي، شنو اسمك؟ حبيبي بس مرخصتك، بس خلي اصور. تعال تعال منا حتى اشوف شوي. السلام عليكم. بس هنا. شنو اسمك؟ يا ولد، اسمك. تعال، اتصل لك من ساعة. تعال، شو اسمك؟ خلينا نرجع ونشوف شنو السالفة، بس اريد افتهم شيء انا. حبيبي بس اسمك، فدوى اروح لك اسمك.